اليوم جينا نوريكم هاد la technique كانت في الجيدو، قلعوها وهذا العام ردوها، c'est bon. ما تقولهمش اسمها مازال، ما تقلقوش، ايوروها لكم. كتبونا دروك في ال commentaire اسمها اللي يعرفها. ما قاعدين نكملوا la vidéo نقول لكم اسمها. نجيكم منا خوتي باش تشوفوا la technique. الحاجة الاولى تعرفوا كاع les poissons unagi هنا classique، c'est bon. باش ما يكتبولناش في التعليقات classique classique هاك، ما تهبلوناش. المهم هذه خوتي عكسها، ال revers تاعها، c'est bon. نقدر هنا في ال revers تاع صاحبي هنا ال coude تاعه الا كيكون تحت ولا يدي تكون فوق هنا، ندور ويدي تاعي الزوجة تدخل هنا، c'est bon. نقدر بال revers ندخل له يده هنا وندور، c'est bon. نعاودوها لكم هذه بالخفه يجي هاك. المهم خوتي هاد la technique سموها reverse seoi nage ولا نعيطوا لها عجيبة، وانتم كي تعيطوا لها هاي كتبونا في commentaire، خاطر جاي ندير لكم فيديو.